النهارده زي ما قلت لكم احنا هنعمل كشري قهراوي او اللي هو بتاع القاهره يعني، وهنتحدى بيه اي حد من القاهره يا جماعه. ولو حد من القاهره يا جماعه ما يدخلش يقول لي لا ما تعمليش كشري، لا لا انا بتحداكم. اسكندريه بس هتحدى بتاع القاهره. لا بجد عملت كشري النهارده جميل جدا ولذيذ جدا. بصوا يستاهل بقكم. يلا بينا نبدا. اول حاجه جبت عدس، كوبايه عدس، وحطيتها تتغسل كويس، وجبت ميه وحط عليها معلقه كمون. الميه كتيره كتيره قوي عن العدس يعني، مش بكميه معينه، تمام. وهسيبه يستوي. عشان ننجز بقى هجيب حله تانية واحط فيها ميه مغليه ومعلقه ملح وشويه زيت، وهنزل عليها بالمكرونه بتاعتي عشان تتسلق، يعني عشان اسوي المكرونه. وهجيب كوبشه كده من المكرونه الاسباجيتي وهكسرها كده واحطها عشان نعمل زي المحلات بقى، عشان احنا ده حد يا جماعه. واحط زيت على النار يسخن، هجيب بصل واحط عليه شويه دقيق عشان يطلع مقرمش. وانا حاطط عليه شويه نشا عشان في ناس قالت لي كده، بس انا من غير نشا الصراحه بيطلع برده مقرمش وجميل. واحطه في الزيت الغزير، وبعدين اقلب بقى المكرونه عشان تستوي بتاعتي. العدس على النار، البصل كل شويه اديله تقليبه كده عشان ايه يفضل محرفش كده، تمام. بعد ما استوى البصل اهم حاجه احطه على حاجه مفرغه عشان يفضل مقرمش، ده بس سر القرمشه بتاعته. لكن لو حطوه على على مناديل هتلاقوه طرى. العدس بعد ما استوى هروح مطلعاه في طبق، واخلي بالي من الميه مرميهاش واخليها على جنب. هجيب حله تانية واجيب معلقه من ميه البصل واحطها على في الحله، واحط عليها الشعريه بتاعتي، ودي تقليبه تاخد لون، انزل عليها بالرز بتاعي اديله تقليبه كده واحده بس. وبعدين هروح منزله عليه الملح بتاعي ونص مرقايه خضار. وبعدين ميه العدس بقى هي اللي هسوي بيها الرز عشان يديله اللون اللي احنا بنشوفه في المحلات، تمام. دي كده اول خطوه مهمه. اديله غلوه، ياخد غلوه، اشوف الرز كده، اروح سايباه على نار واطيه. والرز كل كوبايه رز عليها كوبايه ميه. المكرونه بتاعتي بعد ما اشطفتها هنزل عليها معلقه زيت من البصل اللي احنا سويناه، وهديها تقليب عشان يفضل مفلفل، وزيت البصل بيديها طعم مختلف. نفس الزيت اللي احنا عملناه بتاع البصل هنزل عليه في طاسه، وهنزل عليها بمعلقه توم كده. وبعد ما هديت تشويحه تاخد الريحه كده شويه، هنزل عليها بطماطم مفرومه. في ناس ما بتعملهاش بطماطم بس انا بحبه بطماطم اكتر. وهنزل عليه بشويه صلصه، دي صلصه الكشري. اديلهم تقليبه وبعدين اسيبهم على نار واطيه ياخدوا تسبيكه. وبعدين هجيب معلقه توم على شويه زيت على شويه كمون وشويه كزبره، نص معلقه ونص معلقه، والملح بتاعي، ونص المرقايه اللي خلصناها كنا بنعمل بيها ايه الرز. واحطها ياخدوا تشويحه كده، اروح نازله عليهم بشويه خل. وبعدين معلقه شطه صغيره قوي عشان انا بحب يكون في حموان، واروح منزلاها على الصلصه بتاعتي واسيبها تاخد غلوه دقيقه كده. كده خلصت الصلصه، والرز بتاعي خلاص كله خلص في نفس الوقت عشان احنا عملنا كله جنب بعض. ما عادش معايا اصلا ساعه الا ربع وكان كله خلصان بالتسويه كله. ارصهم بقى واحط عليهم من فوق الصلصه والبصل بتاعي، وبألف هنا.